ودابا جبت لكم الماتشا. الماتشا بزاف ديال الناس اللي كيسمعوا بالماتشا ولكن ما عارفينش فوائد الماتشا. الماتشا فهي طاقة كتجدد لك الخلية ديالك وكتوقيك من سرطانات الخلية، وكذلك كتعطيك واحد l'énergie incroyable النهار ديالك كامل. و surtout الناس اللي كيديروا sport، الناس اللي كيديروا يلعبوا العاب القوى، الناس اللي الابطال العالميين، وحتى الناس اللي كيديروا la salle او الحديد او هذا، زائد على هدوء نفسي غزال. كيضبط لك هرمون الكورتيزول. وحاجه اخرى هو ان الماتشا المذاق رائع بنكهه التفاح، جميل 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 جدا، surtout في الصيف كنديرو مع les glaçons بارد. اوه واخا تمشي للقهوة ما عرفتش اين قهوة ما يجيكش le goût ديالو، واعر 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 بزاف، لان المذاق الرائع و l'énergie. L'énergie راه ما نقولش لكم، ملي كنشربها راه كنسالي ال cours ديالي وكندير cours اخر. وش غنقول لكم بلا ما نبقى نهضر بزاف لان كتضربني العين. فالماتشا زوينة بزاف الناس اللي كياخذوا sportif، و bien sûr البطل العالمي ميسي كياخذ الماتشا ملي كيدخل ال terrain، وراكم كتشوفوا الميسي شنو كيدير في ال terrain. فالناس الرياضيين sportifs تواصلوا معايا نعطيكم الماتشا.